خوت السلام عليكم ومرحبا بكم كاملين في هذا الفيديو جديد. وفي هذا الفيديو السريع والسريع جدا، قبل ما نبداو الفيديو نقول لك اسمع شنو كيقولوا هاد الناس خايفين من فوز القجاع وخايفين يجيو للمغرب. ولكن قبل ما نبداو نقول لك، انا كنت اول مره كتشوف هذا القناه ديالنا الصغيره المتواضعه كما كتشوفها، تقدر تكليك على هذيك ابوني حمراء ضرورة بيضاء خويا بحال وجهك، ويلا زير معايا ويلا نبداو الفيديو. القجاع هذه من الاخر نقولها لك يوسف، هما بالنسبه للشعب المغربي الشقيق ما نقدرش نتكلم في هذا الشعب. انا قالوا رحنا ماشيين على القجاع. حتى المنتخب الجزائري، شوف واش نقول لك، يلعب في المغرب، حتى الشعب المغربي راح يساندنا، يساند المنتخب الجزائري، ولكن في ضغوطات اخرى اللي قادره تخلي المنتخب الجزائري يمشي. خوت بالنسبه لي انا كمغربي ما غاديش نشجع المنتخب الجزائري. علاش؟ لانني شجعتهم في مصر، وقال لك سيدي علاش تشجعونا، خرج الشعب الجزائري ماشي كلهم ولكن بعض منهم قال لك سيدي بلا ما تشجعونا. الا بالسلبي في المغرب، وهو التحكيم وهو الحكم الصهيوني يتم. يوسف راهي الحاله ماهي سهله، ان شاء الله نروحوا، وحنا وكان يجوا عندنا وجاو عندنا ولعبوا عادي نورمال، فرحنا بهم كيما ان شاء الله حنا يفرحوا بنا الشعب تاعهم. ولكن لما تشوف غادي نفرحوا بكم وغادي نستقبلكم، ولكن ما غاديش نشجعوكم. غنعملوا بحال روسيا والصين، ما صوتوا في مجلس الامن، ما اعترضوا، صافي هادشي اللي غنديروا. حكم كيما هذا زيد تضيف الى ذلك مامون لو تاع عيسى هذا واسمه موتسيبي كلا في مارس، الله اعلم ان شاء الله. نعم لا زاد طلع لك القجاع تما، اقعد في دارك ما تروحش. واش خير؟ ما تشاركش خير يوسف، كلش فوق ديجا هكذا وكلش. واش القجاع ولا غادي يكون لاعب فوق ارضيه الميدان؟ عطونا الخط الراي ديالكم. عنده يا اخي نضر نقول لك يوسف، الرداء عنده ما لازمش الانسان يخبي. ولا تتفق مع الذين يقولون بانه لا يجب مشاركه الجزائر في هذه الكاس؟ والله يوسف احنا شوف التلاين وصلت بهم الدرجه، خايفين يشاركوا تشارك الجزائر في هذا الكاس. ما عرفتش احنا شنو غادي نعملوا لهم، او القزاع شنو غادي يعمل لهم. المشكل ما عندناش نقولها بالدرجه المشاهد، لكن احنا ما عندناش المشاريات، ما عاد باش الارض الفلسطينيه المقدسه وراهم قاعدين هذوك اليهود تما ما يروحوش الله غالب، ولكن لو كان تفتح القدس غدوه يمشوا. انا ماذا بيا يوسف نلعب. الناس خايفين يجوا للمغرب، فهمتي، فوج القجاع عمل لهم كولاسه. شوف العقول ديالهم تبرمجت على الكولاسه. انت لو كنت شفتي هذا الفيديو خلي لي في التعليق، قول لي شنو التفكير هاد الناس وكيفاش كيفكروا، علاش دائما خايفين فوز القجاع، شنو عمل لهم فوز القجاع باش كيحقدوا عليه لهاد الدرجه. نشوفوا ردات كبيرة جدا. التجمع ديال الفريق كان في هنا نقاش محلل بي ان سبورت بعد الفوز التاريخي للمنتخب المغربي. شوف شنو قالت بي ان سبورت القناه العربيه العالميه. اخر وقت لم يكن عنده الوقت الكافي، تتعرف التوليف اللاعبين تحتاج وقت، ولكن صراحه فاجئنا المنتخب المغربي بالعزيمه والقوه دائما باش يكون حضور المنتخب. الصراحة أكبر المتفائلين في الصحافة المغربية ما كانوش عارفين بأن المنتخب المغربي غادي يفوز بديك الحصة الثقيلة والثقيلة على المنتخب اللي عمل ضده كالودونيا. الخوت بصراحة المنتخب قدم أداء قوي، أداء متماسك، أداء جيد جدا. المنتخب المغربي يكون وازن في هذه الاقصائيات. ما نساوش بان في اخر 9 سنوات المغرب فاز تقريبا نقولوا ب20 لقب بين منتخبات وفرق، اللي تبين بان سياسه البلد مبنيه على كره القدم. واليوم صراحه اذا عزز المغرب الفوز ديالو بطبيعة الحال بقيادة جلالة الملك نصر الله، المغرب أعطى أولوية كبيرة لكرة القدم من أجل تطوير كرة القدم من حسن إلى الأحسن إن شاء الله. تلنا كويساني على الفيديو، نتمنى لك كان عجبك الفيديو، تقدر تولي واحد من العائلة ديالنا الصغيرة المتواضعة وتكليكي على هذيك أبوني. السلام.